أنا بعرف منيح إنه ما في ولا أي إشي ممكن يعوض خسارة حساب عليه 4.3 مليون على الانستغرام، ولا أي إشي. تعب سنين وليالي وأيام طويلة متعنا فيها بلال الحداد، بس بلال هالمرة بحاجة لوقفتنا معاه، بحاجة لوقفتنا معاه كلياتنا من بعد ما خسر حسابه على الانستغرام اللي عليه أكثر من 4 مليون متابع، والحساب الأقوى من بين الحسابات الرياضية. بلال اللي متعنا كلياتنا بالمحتوى المختلف اللي بقدمه في كرة القدم. وبلال أنا شخصيا لو شو ما أعمل بكون مقصر معاه. بالأوقات اللي طارت فيها حساباتي هو كان أول الداعمين لإلي وأول شخص وقف بظهري وحكى للجميع إنهم يتابعوني. هالمرة دوري إني أوقف معاه، ومش ب story ولا ب mention أبدا، هاي المرة ب reels. هاي حساب بلال يا جماعة، كلياتنا نروح ونعمل له متابعة. يمكن أغلبكم ما بيعرف إنه بلال حاليا شغال على الحساب الاحتياطي، هو بحاجة لوقفتنا وإحنا قدها إن شاء الله، لو إشي بسيط جدا بس نحسسه إنه إحنا واقفين معاه.